أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم.
اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي اللهم عالم الغيب والشهادة فاطر السماوات والأرض رب كل شيء ومليكه أشهد أن لا إله إلا أنت أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه وأن أقترف على نفسي سوءا أو أجره إلى مسلم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين اللهم ما أصبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك فلك الحمد ولك الشكر أصبحنا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين أصبحت أثني عليك حمدا وأشهد أن لا إله إلا الله أصبحت أثني عليك حمدا وأشهد أن لا إله إلا الله أصبحت أثني عليك حمدا وأشهد أن لا إله إلا الله أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير رب أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده رب أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر رب أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين
اللهم إني أسألك خير هذا اليوم، فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه، وأعوذ بك من شر ما فيه وشر ما بعده. اللهم إني أصبحت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر، وأعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر، وأعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر، وأعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. رضيت بالله ربا، وبالإسلام دينا، وبمحمد نبيا. رضيت بالله ربا، وبالإسلام دينا، وبمحمد نبيا. رضيت بالله ربا، وبالإسلام دينا، وبمحمد نبيا. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء، وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء، وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء، وهو السميع العليم. سبحان الله وبحمده، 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 سبحان الله وبحمده. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له،
له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أستغفر الله وأتوب إليه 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 أستغفر الله وأتوب إليه. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. Homeschool. You might think that, Sheikh comes on TikTok, comes on YouTube. What does he do during the day? Alhamdulillah, my children are homeschooled. We spend a lot of time together, quality time together as well. Alhamdulillah.
We travel the world together, alhamdulillah. Whenever we travel as a family. We do things together, alhamdulillah. But come 8:30, it's now winding down time for them. They know what the drill is. It's bedtime. They'll have the milkshake to get ready for bed. I will supervise them. Mom will supervise them to have a story or they got a book to read. And subhanallah, they do that. And they're in bed. There are rules set in our house which they need to follow. And if they don't, there will be consequences. Okay? And that's what you need to have. Okay? You need to have some discipline um, in your house. So, as parents, you can be firm, okay, and you can love them at the same time, and you can say no to them as well. And this does not make you a bad person. This does not make you a bad person. The fact that you are saying no to them. Just today in our lesson, I don't know if you were watching our Quran lesson. If you were watching our Quran lesson, and one of the students was apparently he was awake till 3 o'clock in the morning out with his cousins, right? So we had one of our students and one of our regular followers. Jazakallah khair. It hasn't put me to sleep yet. Alhamdulillah. It is very, very cozy. Alhamdulillah. So we had Brother Yasin came on and he drilled the students, which I'm glad he did. And he said to that child, you shouldn't be out. I mean, this is a 13-year-old and he's out 3 o'clock in the night with his cousins or his friends. And he also said, a 13-year-old should not be out 3 o'clock in the morning, 3 o'clock in the night. And what did our student say? What's it to you? It's my life. I can do what I want. I can do what I want. Now, my question would be, and I'm not just talking about this case because I know there are many of the parents out there whose children are out late night and they will open the door for them as well. They will allow them back into the house, like 12 o'clock, 1 o'clock, and there's no questions asked. There's no question like, son, where have you been? Why are you walking in so late? There's no accountability. There's no questioning. So as I mentioned, when they grow older and they see how poor parents you were, then they will hold you accountable for this. Okay, so what are the main objectives? What are the main objectives of the parents? It is to instill in them moral values. Okay, moral values. This is very important. Remember, you are not only their parent. Okay, those of you who are watching on YouTube and TikTok, listen, you are not only their parents, you are also their teacher. You are their mentor. You are their inspiration. And you have to make them be proud of you and want to call you their dad. You have to be their role model. They need to look at you and think like, I've got the best dad. My dad is the best. He gives me time. Does wonderful things with me. I want to be like my dad. That's only going to happen when you get that balance right. And I know most parents are struggling. It's easy for me sitting here and saying all of this, but it's a struggle, and we're all in this. Me first, I'm in this struggle as well, trying to get that balance right. And today I understand it's very difficult compared to when I was a child. Perhaps our parents found it a lot more easier. We didn't have many distractions. Okay, we didn't have the internet. We didn't have social media. It was a lot easier for our parents. I think parents today are struggling. So we have a lot of young children who've got phones. They're out all night. Young children, 13-year-olds. If my 13-year-old was out, I would genuinely be very, very concerned. I would ask questions, but there's no accountability. So, as I mentioned, you need to give them a sense of value to life, okay, and how vital each moment is. So be active with them, be active around them physically as well, doing activities with them, teach them lifestyles, do things with them. You understand? Teamwork is